والرزق على ربي سبحانه. سبحانه سبحانه. صح. الإنسان حي راه رزقه حي، ربي راه يبسط له الرزق ليه والناس الخير إن شاء الله عليهم، إن شاء الله يبسط لهم في رزقهم، يبسط لهم إن شاء الله في رزقهم الصحة والعافية. إن شاء الله يا ربي، إن شاء الله إن شاء الله. أنا قبل راح نسقسيك حمزة، قبل ما تمرض وبعد ما مرضت واش شفت الدنيا هذه؟ سوا والو، عطوني صحتي. تعرف واش نملك؟ الله واش نملك؟ عطيه bien forme الحمد لله. صح. ترجع صحتك واش درت تقدر دير؟ صح الحمد لله، الحمد لله على رب العالمين. امتحانات يعطينا فيها رب العالمين، سنة الزوجة إن شاء الله، إن شاء الله راه يكون فيها الشفاء.